ماشي نطوي الدروب ودامعنا تصوب مواكبنا. يلا رايح لزيارة. ها راح تروح؟ مو قلت لك خل اروح وياك، ليش هيجي يا خبيث؟ وين اخذك بابا؟ طالع ويا جماعتي، وبعدين انا ما احب اطلع ويا النسوان اسوحل بيهن، النسوان مو مال مشاية. اي النسوان مو مال مشاية، انتو الزلم من عيلكم طايرة عن النسوان، انتو مال زيارة، احنا مو مال زيارة عيني. خاب ما تنشبين. وليش تبغي الولد طالع لزيارة حلليه وهبي، شنو هذا حشيش وياه؟ ها روح يما روح يما روح، ما عليك بيه، الله يتقبل زيارتك. خلي يروح، هو صلاة الصبح ما يعرفها كم ركعة، رايح لمشاية. اروح احسن لي، احسن ما ابتلي بيك. يما ما نروح مشاية، هي شني كل صديقاتي راحة، ليش ما احنا هم نروح نمشي ونطلب مراد؟ منو ياخذني؟ ابوك المعقد لو بيبيتك رجليها المكسرة؟ ولا شو طالع لسانك؟ شنو بتحشين علي؟ ان شاء الله يجي يوم تتعوقين، مو بس رجليك تتكسر، حتى تعرفين شلون تحشين علي، يا ما تخافين الله يا حقيرة يا كلبة. ازاي عمي والله حرام عليك، ايش تدعين؟ انا حنوشة شلونك؟ هلو احمد، اني مو قلت لك بعد لا تتصل علي لو لا قلت لك لو ما قلت لك؟ حنوشة okay انت لا تسدين خط، والله اني نيتي زواج وياك. زواج؟ ها وشنو اللي يثبت نيتك زواج وياي؟ يجوز تضحك علي؟ والله نيتي زواج، انا معجب بيك واريد ادز اهلي. ايش قلتي؟ ها يما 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 يما. ها خيرك شو تريد؟ ها يما طير ربع، طير ربع يصير طير ربع. امشي ليك، انا لو عندي ربع كان طلعت من العراق. ها شو يما، هيا ربع ليش صاير بخيل؟ وين والله عاد هسه ابوك البخيل يرجع من الزيارة ويعطيك عود ربع، اني دينار ما عندي. هيا شنو ايش طالب انا؟ هيا ربع والله لا جدي ماكو غير هذا الحل. ها خالي، ها ايش بيك تبكي؟ خالة لحقينا احنا ميتين من الجوع ونريد نتغدى ما عندنا صمون، وامي قالت طلعوا ظلوا جوعانين ما عندنا فلوس. صدق كذي؟ تعال انا اشتري لك صمون. صدق خالة؟ يلا تعال والله اشتري لك الوجه الله، وبعد تحتاج بس قل لي. ها شوف هاي الفطيرة جابت لي صمون، شو اسوي بالصمون؟ خليني ارجع لها بالصمون. هي شنو؟ هقول لك عمو احنا اشترينا لك صمون بالغلط، تعال رجع لنا اياه، احنا ما نريد صمون نريد بيبسي، يلا ارجعه. وسلاك زعطوط بيبسي. هي شنو عمو شنو صمونكم معدي؟ احنا ما نريد صمون. هي شنو؟ ها يلا ارجع لي صمون لا اقلب الدنيا عليك، يلا ترى الصوم شنو؟ ولك تروح منا لا كسك تكسر، ما رجع شنو رجع صمون؟ صرنا استغلتكم احنا، يلا ولا لا بالنار على راسك بسي. ها يما جويسي بزيارة مقبولة، رجعت من الزيارة؟ اي يما زرت واندعيت لكم، بس شنو تكسرت تكسر. صديق كذيب، جاينا ايد ورا وايد قدام، يعني انت رايح وزاير ومتعني، اجيب وياي حلاوة، اجيب اكيل للجهال خطية، شبيك صدق كذيب؟ لا من هاي انا لو كان ربع بجيبي ما كان رجعت يمك. خب حظي، لعد فلوس الشغل وين توديهم؟ والله العظيم مليان فلوس، هاي الخزنة مالتك بالغرفة تارسها فلوس، بس تبكي بوجه الله. يما هاي كنتش اذا ظلت حاسبنا على الروحة والرجعة، وحق الكاظم اطلقها وارجعها لأهلها. يلا يلا رجعني، ما ترجعني انا على ابو هيك عيشه. وليش ما كافي مشاكل؟ كافي عيب عليش، الرجال جاي من الزيارة، بدال ما تروحين تحمين له مي وتفركين رجليه وتسوي له مساج، تذبين عليه سم الزرقاء، كافي ويا ابني. لا والله خليه يطلقش واجيب له مرة ثانية احلى منش. ها هلو هلو، افرك له رجليه ما يريد بعد اسبحه واليفه. ها شنو خدامه انا عند جاسم؟ انا شايفه من جاسم عمي، شايفه منه مصرف، اكل، شرب، بخيل. استغفر الله والشكر، صبرك يا روح. حنوشه حنوشه. عزيز احمد، صدق كذب جايني للمدرسة. روح لا يشوفونك وياي والمديرة النوبة تفصلني. وبعدين انت ما تبي ذاك اليوم من رحت للزيارة اخذتني وظليت تسولف وياي زين ما ابويا شافك. شبيك حتى اهلي عبالهم انخطفت. كافي احمد كافي تلحقني منا ومنا، مو صرت مثل الكابوس. والله مشتاق لك، جيت اشوفك واروح. دير بالك على نفسك. ماشي، وانت هم دير بالك على نفسك. ولك هنوشة بعد ايش تحكين ويا احمد الفقر؟ ام داك وام داك. بصراحة زهراء أنا بالبداية ما حبيت الأحمد، بس شو بعدين حسيته حباب تعلقت بيه. ام داك جيبي لك واحد براسه حظ، ترى هذا واحد فقر. انا صدق عرفتك عليه، بس انا بصراحة احكي لك هذا ما يفيدك، عوفيه بيتهم بالحواسم وفقر ومجدي، لا تتورطين وياه ما نصحك. هو اني علاوي الطاق عفته نوبتي لازقت لي باحمد. أهو زهراء أنت وحدة مادية تدورين ناس طاقين، أنا أدور حب وحنان. والله ماكو حب ام داك ام داك، انت بطرانه صيري مثلي، ماكو ولد ما قطيته، هم يضحكون علينا واحنا هم نضحك عليهم، نصير احسن منهم ونقطهم. يا معودة انت بطرانة، ترى أحمد ما يستاهل أقطه، ولد فقير ويحبني ويريد يتزوجني. اوه ميله فلوس الفقور حتى تقطيه، بابا عوفيه ليش شلبتي بيه؟ اجيبش غير واحد. امشي امشي راح نتأخر على الدرس. 250 260 270 280 290 300 310 320 325 335 340. ابويا يا ايش عندك فلوس؟ يا يابا يا ابويا هاي وين ضمن علي يا جاسم؟ بوياي بوياي. ولا عوذة برب الفلق عوذة، حطيت عينك شبيش، ترى ذني مو فلوسي، فلوس العالم. ها وفلوس العالم شو تسوي يمك؟ ماليش دخل وطلع برا اريد اكمل الحساب، يلا لا تدوخيني. ام داني وام دا حظي. خرب خطأتني بالحساب البومة، لازم اعيد من جديد. 29 50 75 100 125 150 275 375 400 425 435. اخي يا ام جويسم شلونك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله زينه. هذا حفيدك خطيه البارحه هذا صغير قام يبكي يقول ما عندنا فلوس صمون، شلت له 2000 ورحت اشتريت له صمون. هلا خيي شلونك؟ شنو يا حفيدي جاي تحشي؟ والله يا اخي انا زعلانه عليكم، حق الجار عجار، غير تقولون احنا محتاجين. هذا خطيه البارحه حفيدك حنش يبكي يريد صمون، خذيته ووديته اشتريت له صمون، تغديتوا بيه صمون لو لا؟ هيا تحشين حفيدي حنش ماخذ منش صمون. عم احنا ناس ملياريريين عندنا هواي فلوس، هاي جاي تحشين بعد لا تعطي فلوس، هذا واحد كذاب نصاب، انا على المليون. شلون؟ حنش جدي ولك حنش، منو علمك على الجدوى؟ هاي على جدي، هاي غير من وراكم انتم ما تعطوني مصرف، هاي شو اسوي؟ لحظة ما اطلع فلوس، اطلع فلوسي بيدي. ولك المسربات يوميا نعطيك 500 دينار ما تشبع ابو راس. ولك اليوم اذا ما اتويك وتوبك ما اكون انا تبوشه، انا على اخر عمري ابني جدي، تعال انا اعلمك. هاي هاي هاي. اوف يا حنوشه، اوف اوف. شبيك حميد؟ اسم الله عليك من الاوف، شبيك؟ والله ما اعرف ايش اقول لك. احكي شبيك، الله عليك شبيك؟ ها هذا جيراننا داينت منه انا قبل كم يوم على مود مشروع، وهسه اجاني يقول لي اذا ما تعطيني الدين اسجنك. يا حاكي اهلك اخوانك خلي يساعدوك، شلون يعني يخلوك تنسجن؟ يا اهلي انا ما حد بحالي، خليها سكته. وش قاعد يطلبك هذا؟ يطلبني 250 ربع مليون. عزيه هواي، وشلون هسه؟ ما ادري، اطب للسجن كم يوم واطلع. لا لا يما حميد ما عليك، انا اساعدك، تعال باكر يم باب المدرسة واعطيك الفلوس. لا ولك انت ايش تحكين؟ انت ميلك، انا اعطيك لو انت تعطيني ما يصير. ما عليك انا ادبرها وما اخليك تنسجن، انت مو زوجي المستقبلي ابو جهالي، شكو بعد؟ بس بشرط. شنو الشرط؟ يبقى دين بذمتي، okay؟ ها ماشي موافقة، يبقى دين برقبتك okay، بس باوع ترى انا وياك واحد ما بيننا فرق. انا عندي بعد طلب اني حبيبتي. اي حبيبي اطلب، شنو الطلب؟ الخاطري تحجبي، انا غار عليك. بس. لا لا لا، بس ولا شي بداعتي. ماشي، بس بابا راح البسه، بس اذا ما اقتنعت اذبه. okay، انا على مودك راح البسه. 29، 50، 75، 100. خلي اروح اطب للحمام وبعدين اروح اشوف الحساب. خلي احسبها مرة ثانية. 125، 150، هاي شنو؟ نقص 250 ألف. خلي أعيد الحساب. 250، 260، 270، 280، 290، 300. شلون هيك؟ هسه انا حسبتهن عدل 10 مليون. تبوشه، تبوش. ها، خيرك، شكو؟ فلوس السيارة وحاسبهن ألف حساب، مال تبوقين حسبالك ما أعرف. ترجعين هسه بسلامة أحسن لك، أحسن ما قلب البيت على راسك. شبيك جاسم؟ صدق تحكي؟ على آخر عمرك تطلعني حرامية؟ اشو سنين خليت يمي ملايين جمعتهن ما بقت منك، هسه على آخر عمري أبوقك؟ هاي جاسم؟ باع وليك، هاي السوالف ما تمشي علي. هسه طبيت للحمام، ما تأخرت 5 دقائق تبوقيني؟ من يطب للغرفة غيرك؟ انت قبل شوية حطيت عينك عليهن، طلعين احسن ما ابتلي بيك. ايوه، خليتك من شعري، والله مو انا ما تنوفني. اوه، عمه عمه عمه، شاكو شاكو، شبيكم؟ عمه عمه، جاسم يرفع ايده علي ويقول لي بايقه فلوسي. عمه، بربك انا ابوق فلوسي؟ شنو انا عايزه؟ اهلي مخلين علي عازه. اصلا انا جاسم ما يعطيني فلوس، اخذ فلوس من اهلي. اخر عمري اجي ابوك جاسم، ابوك جاسم الفقر. يما فلوس حسبتهم بالعدل 10 مليون، اريد ابدل سيارتي، رجعت لقيتهم 9,750، نقص ربع مليون، من اخذهن غيرها؟ ويا شبوش، عيب عليك، رجع فلوسه، رجعيهن. يلا يلا يما جويسم، هسه ترجع فلوسك، ماشي؟ تطير ترجعين الفلوس احسن ليش. يلا، لا ما نريد مصايب، لا هسه بالليل نوديش لهليش ونقول لهم هاي بنتكم وتبوق بينا. يلا بسرعه، يلا رجعينا فلوسها. عمي، والله مو اني اخذتهن، والله مو اني. لعد من اخذهن؟ منو؟ يما، يجوز انت غلطان، احسبهن زين. بسيطة، انا اعلمك. تطلع البوقة مو ما تطلع. هاك علاوي، هاي 250، روح اعطيهن هذا بن جيرانكم وسددين مالتك. ها حنوشة، والله خجلتيني. يا معود، قابل شو سويت اني؟ خذهن وسدد ديونك. الله يحفظك الي، دير بالك على نفسك. okay، وانت هم دير بالك على نفسك، يلا رايحة. اوك اوكفي، الحجاب كلش حلو عليك. شنو رايكم بسيارتي؟ والله يما سيارتك كلش حلوة، بس هاي عيون العالم ما تخاف الله، عيونها بقبقة علينا. خل اطق عليها بيضة حتى العين تروح والعين ما توقع بسيارتك وتتفجر. okay؟ لا لا يما لا، هو هسه الشيخ سلالي. بس اريد اعرف سيارتك القديمة شبيها؟ ليش هيك ضحيت بيها؟ اشو توديك وترجعك وما بيها شي وما تشكي منها وهي عمر وياك. التغيير حلو والتجديد هم حلو، مو حلو واحد يبقى على القديم، لازم تغيير، القديم يصير ممل مو مثل الجديد، افرشه طازه. باوع حبيبي، شوف، انت هسه قد محتاج بعد؟ 150؟ ماشي، احاول بس ادبر لك، والله احبك واموت عليك، ايش عندي غيرك اني؟ مو بس انت حبيبي، يعني قابل عندي 10 حبيبين، مو بس واحد انت. والله العظيم انا يعني قابل اكو بنات يحبن 10 وليد، 20 ولد، اني بس انت حبيتك ترى. اي مو من نوع، لا عبالك هاي البنات اللي يحبن اكثر من ولد، والله ترى بس انت حبيتك احمد. خاف عبالك يعني، وخاف عبالك انا نفس زهراء صديقتي، زهراء صديقتي ترى يوميا ولد تحب، يوميا تحب واحد، انا مو نفسها. زهراء ام الولد ما خلت واحد ولد ما حبته، بس انا لا احبك بس انت والله. هاي ويا من تحكين؟